سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم كيف كتشوفوا اليوم غادي نوجد معكم الرز بالخضره. المهم باش ما نطولش عليكم la vidéo، عندي هنايا الدجاج، عندي هنايا بصيله. البنات بالنسبة للبصله يعني تكون متوسطه، ما تكونش ما كبيرة ما صغيرة، صافي. وعندي هنايا التوابل، ها هما القزبر، الملحة، السكنجبير، البزار، الخرقوم، التحميره، وغادي نزيد عليهم زيت الزيتون. صافي هو هنايا كيتشحر وغادي نكمل معكم la vidéo. صافي دابا هنايا غادي نزيد هاد الجلبانه. صافي هنايا رويت فاش غادي يطيب الدجاج، وهنايا غادي نزيد خيزو، غادي نسد عليهم. دابا غادي نزيد الروز وغادي نزيد معاه القرعة، حيت القرعة ما كتاخذش طياب بزاف. صافي هنا زدت الروز، هنا غادي نزيد القرعة. صافي وغادي نخليهم يطيبوا على نار غادي تكون خفيفة شوية، ومن بعد نرجع لكم الطبق النهائي. وهنا زدت معلقه كبيرة ديال مطيشه الحك. وكيجي هذا هو الطبق الاخير، ما شاء الله عليه كيشهي. يعني كيف كتشوفوا الروز هو هذا.